زي الأفلام القديمة بالظبط. ظهروا في إطلالة أبيض وأسود وكأنهم جوز عرسان جايين من الستينات، وباسته بوسة جريئة بعد ما كتب الكتاب، وبسببها العريس عيط وهو بيحضن عروسته. فتعالوا معايا أعرفكم كل تفاصيل حفل كتب الكتاب بتاع سلمى أبو ضيف، واللي اتعمل على الضيق وفي سرية تامة عن طريق الفيديو الجميل ده. من حوالي شهر فات طلعت الفنانة سلمى أبو ضيف عشان تعلن خبر خطوبتها بطريقة سيمبل وشيك جدا، وظهرت ساعتها سلمى واقفة مع خطيبها رجل الأعمال السوداني إدريس عبد العزيز، وهما الاتنين واقفين في نص الشارع وبيلبسها خاتم ألماظ هدية الخطوبة السعيدة. الجميل بقى في قصة خطوبة سلمى أبو ضيف إنها ما عزمتش أي حد من الوسط الفني خالص، واكتفت بس بإنها تفرح وتتبسط هي وعريسها يدوب، ورجعت كمان قررت نفس الشيء في كتب الكتاب لما برضو عملته على الضيق وفي حضور أهلها وأصحابها القريبين، وكان الله بسر عليم. ظهرت سلمى كمان وهي مع عريسها خلال كتب الكتاب، وكان موجود كمان أخوها اللي كان وكيلها في عقد القران، حط إيده في إيد العريس وكتبوا الكتاب وعلوا الجواب، وكانت في مظهر جميل جدا ومحتشم، وفستانها كمان كان واسع ولذيذ، ولابسة شال من فوق وهي بتكتب الكتاب. العريس بقى كان جميل جدا ووسيم، ولابس ستايل كلاسيك عبارة عن بدلة سودة وكرافتة وقميص أبيض لذيذ، بس لما قعد مع المأذون عشان يقول صيغة كتب الكتاب ما كانش عارف يقولها، وده لأن العربي بتاعه بعافية شوية. وبعد نهاية كتب الكتاب العريس نزلت دموعه على خده، وراحت العروسة مسحت دموعه وحضنته، وكان المشهد كله رومانسي قوي وبيدل على حبهم الكبير لبعض. إدريس عبد العزيز هو رجل أعمال سويسري سوداني شغال حاليا دايركتور مانجر في مجال بيع الطيارات بشركة GET كرافت. وظهرت سلمى أبو ضيف بفستان من تصميم المصمم اللبناني العالمي زهير مراد، وكمان مكياج ريهام خليفة وشعر أحمد منير بالتعاون مع الستايلست ياسمين إناوي. وبعد ما كتبوا الكتاب وحضن العريس العروسة قعدوا يرقصوا هما الاتنين بكل رومانسية مع بعض، وبسها كمان بوسة جريئة وسط كل المعازيم، وراحوا بعدها وقطعوا التورته عشان يحتفلوا ببداية علاقتهم الزوجية السعيدة. أما بقى المعازيم من الوسط الفني فحضرت كندا علوش النجمة الجميلة، وكان معاها جوزها عمرو يوسف، وكمان حضرت شيرين رضا ومعاهم هند صبري ودرة، ومعاها جوزها وكمان ليلى أحمد زاهر، وكمان تامر حبيب وشيكو، ومعاه هشام ماجد. سلمى أبو ضيف كانت قالت قبل كده إنها لما بتحب حد بتدلق عليه، وعشان كده ظهرت بقى وهي هيمنة جدا بعريسها إدريس اللي كانت مواصفاته هي بالظبط اللي عايزاها، إنه يكون وسيم وذكي ويقبل طبيعة شغلها وغيابها عن البيت، وكمان يكون طموح ويقف جنبها. المفروض بعد كتب كتاب طبعا إن سلمى أبو ضيف تحدد بقى ميعاد الزفاف، بس محدش عارف لحد دلوقتي هي هتعمل برضه الدخلة على الضيق ولا ممكن بقى تعمل فرح كبير. عموما ربنا يوفقها في حياتها، وألف ألف مبروك.